بشيء خاصة بال challenge او تشارع عليه رح تزعل، صح؟ صح. عبالك تزعل؟ لا لا. هيدا ال game اللي انا عم دور عليه، هيدا ال game اللي ناطر احضره من امبارح انا. اي اي. هيدا الشاب يمكن لو ما كان اجى كان ال boot camp له طعم تاني. ما بعرف، حياة امي اول مرة بشوفه مثلي مثلكم. الوحيد اللي بعرفه قبل اللي حرجني من شوي. اذا عندك تمييز يا معزي عندي ما بتركب على ظهري.